السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رافع معكم صحة صحوركم ولا صحة فطوركم كي تلحقوا بها هاد لا فيديو هاديا. بون دونك جيسبيغ تو الموند فا بيان. رمضان قريب يخلص ان شاء الله. انا جبناه كملناه، كان يبان لنا مع الاول صعيب وكذا 9 تاع الليل تاع العشاء، مي دوك صافا الحمد لله جات تري بيان. دونك جيت ندير فيديو اليوم باسكو قعدت نفويني هكذا في الانترنت ونشوف كاسكي سباس لي زانترنت تاعنا كاسكي تسفي با ما نقولوا. هضرت مع واحد سكايبي هكذا ما ان بو اورينتي هكذايا. شفت اورينتي فير واحد ان بروبليم في الجيري مع هذاك واسمو اللي عنده مشكل لو سانديكاليست يحب يدير ان سانديكا اوتونوم في الصحراء، ياسين زايد. دونك شو علي فوار لي فيديو تاعو اسكي باري بون دار ضجه وكذا. جيتي فوار نشوف شكون هذا ياسين زايد كاس يوندان دو فار. بون بروميير فيو هكذايا تشوف باللي بون لي فيديو شفت بلاشين ديالو داير بزاف لي فيديو تاع الفقراء تاع كذا مع الاول عن بالي كيما الجيراغوف يحط نامبورت كوا هكذا نامبورت كان هم يجبدو يحطو في اليوتيوب ويقول فوالا الجيري راح ما كان والو الميزيريا والموت وكذا. الوغ لا ميزير كاين بارتو. هنا ندير لك لي فيديو نقول سونتر في الباك في الليل نسول لك الناس اللي قاعدين برا تكذب. على كل حال دونك قعدت نشوف هكذايا ومن بعد تفوين بلوس شفت الاخر تاعو قريت عليه دخلت لي بلوك تاع البلوك ديالو قعدت نقرا نسوي بي بيان كوم يلفو. صرت باللي وي سي ان كومبا ليجيتيم. دونك انا قلت الفيديو هذه نديرها باش نهضر معاه هكذايا ولا يقدر يعطينا يوضح لنا يعني لا سيتوياسيون باش نقدروا كيما نقولوا نعرفوا وين رانا رايحين واش نقدروا نعاونوا ولا ما نعاونوش ولا كيفاش نخمموا باش ما نخمموش بارابور لهذا لو سوجي هذايا تاعو اللي خليك هو سانديكاليست. وهضروا بزاف الناس مساكن معاه اللي شاف كوزيني اللي حوزوهم من الخدمه اللي خلاو لي فامي تاعهم هكذاك واللي الغوفرنمون لا ريان بي فار مام ربحوا ربحوا في لا جوستيس ايزون يو غان كوز باش يعاودوا يردوهم لي كومباني باسكو لي كومباني ما حبوش يعاودوا يردوهم. بوركوا باسكو سي دي كومباني بويسون. دوك نشوفوا علاش. دونك لو كومبا هذايا سانديكاليست ومنا بون كاين بليزيور لاكون بصح يا بليزيور لاكون باسكو يخرج من الكومبا سانديكاليست ولا يدير لي فيديو تاع الميزيريا تسمي لي سوخ خرجت من هذاك الموضوع ديالك ما نعرفوا علاش. سي با كي سي كي تا بوسي افير سا. من بعد وليت دخلت فيها لي دروا دو لوم وليت بريزيدون لي دروا دو لوم في الغواط. بون دروا دو لوم هادوما كاع كوريبسيون في العالم كومبلي كورومبي ما كاش نيكزيست با دروا دو لوم باسكو كي تشوف فلسطين ماك تفهم نهار الجمعه يديروا اليوم القدس عم يخرجوا فيهم يكسروهم في الدور يحبوا يديروا القدس. تحضر تحكي لي دروا دو لوم انترناسيونال نبدا نضحك يجيني الضحك فهمت باسكو سولي كي كخوا على لي دروا دو لوم تسمى راه نعسان راه داير مخايط فوق راسو راه راقد. هذه انا عندي جو بونس كوم سا. بون على كل حال دونك ومن بعد شفت بيان كوم يلفو هكذا. دونك قعدت نتبع نشوف جو فوار كاسكي سفي با شكون هاد لا كومباني كومباس هاديا شكون اورست شكون هاد الموفمون كاع. جيت في لو تور كاع هكذايا باش نهضر معاك باش انت تكسبليكي لي ومن بعد بالك انني غلط بالك تكسبليكي. انا نقول لك واش لقيت واش حوشت واش صبت وانت اكسبليكي لنا كامل الغاشي هذايا الكومبا تاعك اسكو كيما يقولوا راك على بالك وراك رايح ولا ما على بالكش. باسكو على حسابي انا تي سانسير على كل حال بالك تي اون تران دو موني ان كومبا سانسير من قلبك بصح ما على بالكش وين راك رايح. سا بو اريفي اي لا تي بو تابي سور ان مير وما كان والو. سي بور سا كو لا فيديو هاديا. دونك ماشي نكريتيكيك ولا بصح انا شغل نعطيك نبين لك بك باللي راك تخدم بور دي زورغانيزاسيون انترناسيونال كيما نقولوا اللي راهم يوتيليزيو فيك باش يدخلوك في دروا دو لوم في الجزائر وكذا كيما راهم يديروا كاع في سوريا كيما داروا في ليبيا كيما داروا في كاع لي بي اوت فور هادوما وكذا حابين يوضوا لالجيري. صافي دي انت تي باترون سي ان بيون كيس ما يكون عندهم بيون كيسمى مليح وما شغل لي بيون في الاخطبوط يخدموا كلش لي زو ان جي اورغانيزاسيون دي دروا دو لوم لو كوميرس لي اسلاميست دوك يدخلوا معاهم لي اسلاميست يخدموا كلش البلاد يزعزعوها من بارتو صافي يدخلوها من كاع الجهات باش يكسروا البلاد. على كل حال سي لو بلان تحب ولا تكره سي لو بلان. دونك نشوفوا لك انت تي ان بيون ولا لا باش نعرفوا برك. دونك كيفاش نديماريو بلي جوز اولمبيك تاع لندن داروك نتايا بارمي لي 15 زعما ديفوندور دي دروا دو لوم دون لو موند لي سون كيما يقول لك لي سون اون دونجي. وي سون باسيفيك مي سون اون دونجي صافي شوف كيفاش هما يخمموا على les défendeurs des droits de l'homme يخموا عليهم هذوما وفي لافريك ولا في غازا اللي يخليهم ياكلوا ما كاش الدواء ما كاش تريسيتي ما كاش الماء ما كاش دروا دو لوم ما عندهم حتى واحد ما يحارب عليه دروا دو لوم.
تحير دوك يعني ماشي باسكو فلسطين زعما نهضر على فلسطين باسكو زعما عربي نو نو سي ان بوبل سي دي زيتر هيومان عايشين ميم لو كانوا ماشي فلسطينيين كانوا نيبورت كال بي نهضروا عليهم كيما واش صاير في ماينمار المسلمين يقتلوا فيهم باغ اكزومبل ما كان حتى واحد من عندهم يضربوا لهم يحطوا بارمي لي 15 هذوما يحطوا غير سانديكالي تاجيكستان روسي اللي حابين يكسروهم صافي دير بلي ميديا وبلي تيليكومونيكاسيون دونك هاد لا فونداسيون يعيطوا لها la Fondation internationale pour la protection des défendeurs des droits de l'homme. Allahu Akbar. يعيطولها en anglais Frontline Defenders en anglais. هما يداروها 2012 وكذا باش يشيعوها بهاد الناس هادو يولوا كيما يقولوا وبيان سور يفينونسيوهم وكذا سي نورمال تو افي نورمال كيما كاع لي زونجي كيما هكذا. حنا نروحو نشوفو هاديا شكون هي هاد اللي دارت هاد لو بري هدايا هاد لا فونداسيون انترناسيونال بور لا بروتيكسيون دي ديفونسور دي دروا دو لوم. سي تري سامبل تسيبوها با تكون انجيني باش دير ريشيرش روح ويكيبيديا تقرا تعرف يعطيك شنو هو وشكون هو وكذا وانت من بعد تشوف وراك تمشي. يقول لك بون يقول لك سي ايرلندي à base des droits de l'homme organisation fondée à Dublin en Irlande en 2001 داروها في Dublin كما يقولوا pour protéger les défenseurs des droits de l'homme يبروتيجيو الناس اللي يبروتيجيو les droits de l'homme على كل حال en danger, c'est-à-dire ceux qui travaillent de manière non violente pour défendre les droits de l'homme, d'autres les droits de l'homme, comme indiqué dans la Déclaration universelle des droits de l'homme. Ça veut dire appliquer la Déclaration universelle des droits de l'homme. Palestine ما تابليكيهاش ما كاش هذيك. يقول لك l'organisation a été fondée par Marie Lawlor. اسمعوا مليح. يقول لك l'ancien directeur de la section irlandaise d'Amnesty International qui est sous l'égide تاع Nations Unies وتاع الامريكان تاع كيما قلت لكم اللي اختار سوزان هذيك هي اللي حكمت لا سكرتير تاع هيلاري كلينتون وتاع اوباما دونك هما اللي حاكمينها شوف راك الدور نتايا avec un don de 3 millions de dollars l'homme d'affaires et philanthrope Denis O'Brien. هذا Denis O'Brien يقول لك فيلانثروب كيما جورج سوروس يدار هيومان رايت واتش تقبل بنك دونجلتير دار لهم دراهم ولا ماليزي وكذا وترفع بالترافيك ومنا ودار هيومان رايت واتش كوفرتير زعما هنايا ولي فونداسيون قلت لكم اللي اختار لي فونداسيون لي فيلانثروب هذوما اللي عندهم دراهم يديروا دي فونداسيون باش يخرجوا الدراهم من لي زامبو باش يهربوهم من لي زامبو. انا قلت لي فونداسيون الدراهم يدخلوا في الفونداسيون يخرجوا من جهه اخرى يتيفيستاو ولا يتخباو من دي بارادي فيسكو. هذه حاجه معروفه كما يقولوا. دونك هذا اللي كريا هذه الديفندرز هذه تاع الفرونت لاين ديفندرز هذه اللي عطاتك انت عطاك بارمي لي 15 ديفندور دي دروا دو لوم تاع كما يقولوا راك شهير حاجه كبيره. يقول لك le front line est doté du statut consultatif spécial auprès du Conseil économique et social des Nations Unies. مليحه auprès du Conseil économique et social des Nations Unies. Et a un statut d'observateur auprès de la Commission africaine des droits humains et des peuples. وين ميتين بالشرط. تما هذوك هما الدروا دو لوم اي دي بابل هما تما القتيله ونشعوا بين الهوتسو وتوتسو داروا هذيك الكره في نيجيريا وبارتو مخربين كاع لافريك لا صومال يقسموا السودان تما اللي كاين دروا دو لوم اي دي بابل. يقول لك en 2006 Frontline a créé en Union européenne des bureaux à Bruxelles. بون كاين هنايا كاين اون تراديكسيون شويه عيانه دونك راني نقرا كيما نقدر. يقول لك هذه هي il a reçu le roi Baudouin pour le développement international du prix 2005. هذه فرونتلاين قلنا اوكي هذه دارها كيما يقولوا عطاهم 3 مليون دولار دوني اوبراين كيما يقولوا سي تاع دوك نشوفوا حنا شكون دوني اوبراين هذايا نشوفوا شكون لا بيرسوناليتي تاع دوني اوبراين اللي حطك نتايا بارمي لي 15 ديفوندور دو دو لوم دون لو موند. فبدي لو كان ما عندوش انتيري داير تو سا وما تغلطش بلي هذا ايرلندي دونك سي اونجلي لا كومباني اللي تخدم عندها انت كومباس هذه سي اونجلي صافي دير اسمع مليح وين راهي كاع راهي مشبكه تما لا كومباني اونجلاز تقدر كونطر عليهم بصح انت اللي ديفونديو عليك سي دي زونجلي كاع فهمت كيفاش تما انت راك بين لي زونجلي دوم بعد نفهمك علاش راك غلط. يقول لك دوني اوبراين ني en 58 est un Irlandais, homme d'affaires. Il a le diplôme université des arts du collège de Dublin. O'Brien a reçu une MBA en finance d'entreprise à partir de Boston College en 82. Il a été plus tard doctorat honorifique par l'université. Il a été honoré du doctorat honorifique par l'université collège de Dublin. O'Brien a la participation avec des entreprises de communication diverses, au niveau national et international.
ils ont des de communication. Il a créé et présidé le East Digiphone, consortium qui a remporté une licence de téléphonie mobile dans les années 90, dans ce qui allait devenir des circonstances controversées. D'un contrat, East Digiphone il a remporté une licence de téléphonie mobile. باش هو يحكم la téléphonie mobile في l'Irlande. اسمع مليح. Il voulait devenir circonstances controversées, en dépit des affirmations à ce jour que leur a été la meilleure offre. Le tribunal, l'affirmation à ce jour que la leur était la meilleure offre. Donc, le tribunal Moriarty a constaté que dans son avis, il était presque de tout doute que son obtention du contrat est due à des paiements qu'il a faits à Michael Lowry, qui était alors ministre de la Communication, qui ont dûment influence le processus d'appel d'ordre. Ça veut dire, le ministre de la Communication, c'est un corrupteur, donc il corrompt, il est corrompu. Donc, parmi les 15 défendeurs des droits de l'homme, il chérif les ministres, ben, je dis les contrats. Vous avez pour une compagnie anglaise, c'est un blado. Même les اوراق دونتايا ديك الخلطه هذيك كيفاش راك ميتيليزي بلا ما على بالك. انا جو سوسي ما على بالك صح؟ انت راك فرحان تقعد من الغواط عشان في جوج اولمبيك تتبان لك حاجه عظيمه كبيره بزاف. انا نبهك برك كونت دونك انجينيور تبان لك برك. شو واش يقول لك؟ يقول لك a conclu la conduite du tribunal a été critiquée par les eaux irlandaises. Time John Chroniqueur pour sa propension à accepter comme un fait ragot. Il a été le gagnant de ce contrat qui a formé la base de sa fortune. Il a établi Digicel, un fournisseur majeur des télécoms dans les Caraïbes. O'Brien a formé Communicore Group Ltd en 1989 avec la société possédant actuellement 42 stations de radio dans 8 pays européens. Y compris l'Irlande, News Talk, Today FM 98, Dublin, anciennement 98 FM, Spin 1038 et Spin Sud-Ouest. En outre, O'Brien a fondé le commerce international Avion de compagnie Arrigo Capital Limited, enregistré à Dublin, avec des bureaux à Nairobi, Singapour, Santiago et Johannesburg. Des libéraux Nairobi, Singapour, Santiago et Johannesburg. Avec des impôts. Déjà, c'est un escroc. Il تحت كل طرفك. وانت يا لا كومباني هذه بيجي طرفك وكاع طرفك وانت تجيك على لا كومباني هذه وتشوف مع منك تداوس نتايا. يقول لك alors en outre O'Brien de Johannesburg, il est un actionnaire de premier plan à la fois de l'énergie sterling. Sir Anthony O'Reilly, nouvelle et média indépendant. Il est un résident de Malte ayant déménagé à des fins fiscales. Après avoir déjà vécu au Portugal également à des fins fiscales. Ça veut dire عنده ليجونس تاعو في مالط ولا البرتغال باش ما يخلص الفيسك باش يهرب دراهمو من الفيسك ومنها. Ça veut dire هادو سي دي جون دافير كبار دراهم صحاح سي دي مليار يلعبوا بهم. Ça veut dire ان هاد الناس انت واش راك تكومباتي في هاد الناس هادوما. Ça veut dire ما على بالكش مع من راك مع الديوبه هادو هما راهم يلعبوا بيك برك انت ما على بالكش انت راك غير تطبع برك. على كل حال تما هما كومباس في دي سكرو ما يعرفوش القانون تاع الطرفايور شوي داكور معاك في هذا الكومبا هذايا كومباني طرونجير داخله في الجزائر عندهم بالي دروا وطرفايور تاع لي طرفايور الجيريان كما يقولوا مي بصح هاد لا كومباني هذيا اللي حامي عليك ضد عليها زعما سوا ديزون بصح انت تحارب الجوفرنمون ماكش تحارب هاد لا كومباني لا ما على بالكش راك تحارب الجوفرنمون تاعنا اللي يبان صغير قدام هاد لي كروس كومباني هذوما باسكو حاكمين الدنيا ناسيونز اوني السخط راهم حاكمين نتايا تضارب مع الجوفرنمون تاعنا داروك تشعلوك مع الحكومه تاعنا والحكومه تاعنا كتقول لك ريح طونكي بركا ما تزود راك افا ما تعرفلاش كامل انت تقول نو حكوني الدوله وما يقول لك حكروا الدوله شوف وشكون يديفوندي عليك لاين ديفندرز هذيا تحامي عليك وتحطك بارمي لي 15 ديفوندر دو لوا دو لوم هما شنو الانتيري تاعهم باش يسقطوا الحكومه تاعنا يعيط له كيما نقولوا بريم مينيستر تاع الانجليز يقول له اسمعوا براين شفنا الموفمون هذاك مع هذاك السيد تاع الجزائر نشعوا طلعوه ديروا حاجه وكذا باش بيه نطلقوا الجزائر فهمت كيما دير زيقوط كيما داروا زيقوط كيما داروا هذاك تاع لو ام اي جي سي هذاك كيما داروا في تونس كيما داروا في مصر كيما داروا في سوريا اوتبور هذوما اللي فورمون كاع هذوما لي ميديا تيليكومونيكاسيون لو سمارت باور يعيطوا له كيما قالت ديك خطره على هيلاري كلينتون قالت لهم سمارت باور اللي جبداتو هذيك سيزان هذيك تاع اللي حاكمه امنيستي انترناسيونال صافي ندخلوا البلدان بار تو لي موان بوسيبل انيماجينابل كلش ندخلوا البلاد كلش بلا تيليكومونيكاسيون بالسانديكا ندخلوها دو بارتو كشو البابور كيدخلوا الشماخ دو بارتو باش نغلقوه وانتا يديروا لك ان بيديستال يردوك انت بارمي لي 15 ديفوندور دي دروا دو لوم على كل حال ان توكا
يقول لك باش يخرج من الفيسك. يقول لك entrepreneur téléphonie portable en 95, O'Brien a créé et présidé SDGFON, consortium qui a présenté une soumission pour la deuxième licence de téléphonie mobile GSM d'Irlande. Alors, or, SDGFON a battu 5 autres candidats, dont certains figurent des grands opérateurs internationaux. Mais il a battu 5 candidats dans des circonstances controversées, qui sont devenues l'objet d'une enquête par le tribunal Moriarty. Le consortium SDGFON a été détenu à 40% par des intérêts O'Brien, détenu à 40% par Telenor, l'État norvégien opérateur de télécommunications avec le reste étant détenu par l'investissement international, et de souscription à un véhicule d'investissement détenu par Delmont Desmond. اسمع مليح. يقول لك بعد عاود شرا هذيك الاخر يقول لك le tribunal Moriarty rapporte de deuxième et dernier a constaté que Michael Lowry, alors l'énergie et des communications, ministre de l'énergie et des communications en Irlande, a assisté Denis O'Brien dans sa tentative de décrocher un contrat de téléphonie mobile pour SDGFON, un fondement essentiel du personnel de M. O'Brien, la richesse. Oui, le contrat اللي يخلص ميكايل لوري مينيستر كومونيكاسيون اللي ناجي عطاه دراهم باش دار كونطرا على هذيك بلا ريشاس تاعو. تسمى طرافيك كما يقولوا. ان كريم. لا كوريبسيون. يقول لك alors le tribunal a jugé que cela est arrivé avec Lowry, a reçu un paiement de 50 000 $ d'O'Brien via un détour impliquant un agencement complexe de tiers et des comptes offshore. Les comptes $. Il a déclaré qu'il était hors de tout doute que M. Lowry a donné des informations de fond à Denis O'Brien d'une valeur significative et de l'aide à lui assurer la mobile licence. Pendant au moins 2 réunions entre dates, Denis O'Brien a rejeté la conclusion énoncée dans le rapport du tribunal, le qualifiant de fondamentalement vicié. Alors, car elle est basée sur les opinions et les théories de M. Justice Moriarty et son équipe juridique. O'Brien a déclaré: la justice avait admis avoir 2 erreurs non négligeables et que ceci avait été utilisé pour étayer les théories fausses, je crois, de l'analyse. Bon, en tout cas, كما يقول لك ما يحبش تعرف بهذا الجوجمون هذايا. دونك نتايا هذايا اللي حطوك اللي داروك parmi les 15 هذوما، هاو شكون اللي دار لا فونداسيون هذيك ديباندوس ديال هذيك لا كومباني هذيك تاع لا فونداسيون هذيك le Frontline Defenders, pour la Fondation internationale pour la protection des défenseurs des droits de l'homme. Tu vois, هذيا هو اللي عنده la fondation هذيا. اللي دارها في الجوز اولمبيك وستان بارافيكون اللي طاح من الاخر اللي هرب دراهمو من الفيسك. تسمى انت تي بونس بلي هدايا راح يسوتونيك باش نتايا تحارب كومباس جامي دو لا في تاعو راهو داخل فيها هو دراهم لي زونغلي واليرلند والامريكان والناسيون زوني. Tu vois ce que c'est. نتايا يوتيليزاوك برك كوم ان بيون كيما يقول لك هما عندهم اللاعب حميده ورشان حميده ونتايا الدومينو كيما يقول لك هذاك بن جودي كيف نتوما فوزات لي كارت لا الدومينو واللاعب حميده ورشان حميده يرموكم على راسكم هكذايا وانتم راكم بري ومن بعد دورتها الميزيريا هذا مهابل هذا ما عندوش تقاشر هذا ما عندوش نوع الحفاف هذا وهذه هي لاجي تسمى بور توا خرجت من الكومبات تاعك هذاك انا شفت هذيك لي فيديو عندك في فلاشان ديالك معناها باش انت درتهم ولا بعتهم لك وحطيتهم فرحان بهم جو سي با ان توكا انا شفت لي فيديو عندك سما انت خرجت على الدومين تاعك كامل دونك هذه باش جيتك على لا فونداسيون انترناسيونال لا بروتيكسيون دي فون دو لوم وريت لك الاخر دوك نجيك على كومباس باغ اكزومبل شكون هما كومباس وعمرك ضارب نتايا مع عمرك ضارب كومباس هادوما شكون هما كومباس شوف واش داروا هادو كومباس وشكون هما كومباس اوكي يقول لك لو جروب كومباس est une multinationale contre un service alimentaire, service de soutien à société basée à Chelsea, Surrey, Royaume-Uni. Il s'agit de la plus grande société de restauration, contrat dans le monde et exerce la plusieurs contrats dans le monde et exerce des activités dans plus de 50 pays. 15 sur la traduction, il y en a, c'est pour ça qu'il me dit les potes. Il sert environ 4 milliards de repas par an. Il sert 4 milliards de repas par an. Je me 4 milliards de repas par an, c'est ma calme à la planète. Tu te rends compte? Il y a quelqu'un à la planète, 4 milliards. دنا ليه نتايا تمسخر
ما تقدرش تبنى عليه انت امبوسيبل ديجا. تسمى انت كدار غير مع الحكومه تاعنا، هو اللي سيبونسيوني مسدود ما تقيسوش كاع، انتم كل كاع ما تقيسوش، راك غير كيما يقولوا غير الدور غير تما برك وهما يسحقوك. يزون بيزون دو توا تو في لور ترافاي بلا ما راك مارك نتايا، باسكو كومباس جامي كي تبدي حاجه لا انت لا الدوله تاعنا. فهمت كيفاش؟ نزيد نجيك ومن بعد نقولك علاش الدوله تاعنا تقدر والو، ما نفهمكم علاش. يقول لك يوكل 4 milliards de repas par an dans des endroits, y compris les bureaux et les usines, les écoles, les universités, les hôpitaux, les sportifs majeurs et les lieux culturels, des chantiers miniers et des plateformes pétrolières offshore. Et donc, la compagnie le groupe Hadaya, il a été une société fondée par Jack Batman en 1941, que la cantine d'usine Limited et qui est ensuite devenue connue sous le nom de restauration Batman. Ok. En juillet 2000, la société a fusionné avec Grenade PLC, dans le cadre d'une stratégie planifiée de séparer les médias et les intérêts de restauration de ce dernier. Les deux sociétés diffusionnées en février 2001, la fusion pour former Compass et Granada Media. Donc, en 2006, Compass a vendu sa route des entreprises de restauration de voyage pour un combiné de 1,820 milliard $. L'opération comprenait la vente de 43 motos air de service autoroutier, donc, Compass Group possède les marques et les entreprises suivantes. Tous les loisirs d'accueil, Bon Appétit Management Company, les distributeurs automatiques Cantine, Shotwell, Courtwell, Delta FM, les ERS, les ERS Support Service, ESS, Kate Pose, accueil des entreprises, les restaurants Lévy. Alors, de Midi Rest, les spécialistes de la gestion Morrison, de Omega Security Service. Rapport, restaurant associé, scolaire, sécurité, vision groupe, VHG, etc. Donc, ils ont séparé sur plusieurs groupes qui m'importent. اسمع مليح. يقول لك alors جوج داروا هذوما. Alors, scandale de corruption aux Nations Unies. En 2006, la filiale ERS Support Service a remporté des contrats pour fournir de la nourriture aux casques bleus de l'ONU. Dans le Libéria, كانوا les casques bleus تاع l'ONU, الناس كيرا بيناتهم كما يقول لك évalué à 237 millions de dollars comptables. Alexandre Yakovlev, l'agent d'approvisionnement de l'ONU, et Vladimir Kuznetsov, chef du comité des Nations Unies pour les questions administratives et budgétaires, ont été arrêtés et inculpés après avoir pris 1 million de pots de vin de Compass. C'est ma Compass, 1 million dans les pots de vin. Il y a des sujets à il faut que les concurrents ESCO et Food Service Suprême AG initient des poursuites invoquant une violation de la Racketeer Implemented and Corrupt Organization. La loi Sherman anti-Rust loi. Il faut et État de New York. Il faut dans les lois, règlement de libre-échange. Des enquêtes fédérales sont en cours. Et l'affaire a été renvoyée à Serious Fraud Office, Royaume-Uni. C'est l'affaire du battoir au Royaume-Uni. راك ما نديروش لونكيت هنايا بعتها الرويوميني. واش داروا الرويوميني الانجليز واش داروا après son propre après 3 mois après sa propre enquête de 3 mois et après ça parce que هناك كتبوها après son propre 3 mois d'enquête interne. Bon يقول après 3 mois de sa propre enquête interne a déclaré Compass qu'elle avait découvert de graves irrégularités dans son activité de l'ONU, mais que ceux-ci ont été limités à quelques individus qui ont été licenciés. Peter R. Harris, Andy et Doug Stewart. Bien que Compass a refusé de rendre public son enquête, chef de la direction, Michael Bailey, a démissionné en juin 2006. Ça veut dire que l'affaire, elle a démissionné, والسلام عليكم, ما كان والو, ما كان Nations Unies ما قدرت لهمش. شوف راك دونك داير. Les Nations Unies ما قدرت لهمش. Ça veut dire انت لو كان تحب دير ان كومبا تاع الصح وحبيت تاع الصح تحارب هذا الظلم هذا اللي وصاري تاع لي كومباني هذوما ما تروحش الدوله تاعنا. علاش ما تروحش ديبوزي بيهم بلان في الانجليز؟ بيسك راك تروح للانجليز راهم يستقبلوك راهم يديروك في جوج اولمبيك وكذا. هما سي تكنيك عندهم هذيا. واحد كيما انت يعيط بزاف طاك يجيبوه يقول لك ديكتاتور فير تا غول ديموكراسي كوز توجور. اهضر على روحك اهضر على روحك حاجه نعاونوك باش تهضر كاع ونطلعوها بيك ونغلفوك ونردوك حاجه وانت تجيب لك ربي راك تكومباتي وراك كدا وانت ما راك دير والو. انت راك تدور غير تما برك والدوله تاعنا ساكته وتخليك طير انت باسكو ما على بالكش واش صاري كامل. الوغ هادو لي ناسيون جوني ما قدرولهمش. تحوس نتايا تجيب لي دروا شي با كوا
وما على بالناش كاع تدي ميم با اكسبليكي في لي فيديو كاع لي فيديو تاعك ما عرفناش دو كوا يساجي كاسكو فو ريفونديكي سي كوا راكم تريفونديكيو واش راهم يديروا هاد الناس باش راكم تضربوا على الدروا تاعكم ولا حبيو تكريو ان سانديكا برك كيفاش هذه باسكو سانديكا فيه دراهم اتونسيون تولي سانديكا دوا اتونسيون لي سانديكا هنا كاع لي زكور خدامين هنا كاع فاقوا بلي سانديكا في امريكا روح شوف فين نعطيك واحد الفيلم تروح تشوفوه واسمو جيمي اوفا جيمي اوفا معروف قتلوه لا مافيا ديسباركور تاعو العالم مازال ما صابوش جيمي اوفا يلعب فيه جاك نيكولسون روح شوف جيمي اوفا سي لو كرياتور تاع سي لو فونداتور تاع لو سانديكا دي كاميونور aux États-Unis سي لو سانديكا لو بلو بويسون aux États-Unis لي كاميونور هما الصح الامريكان السلعه فهمت كيفاش سي لوي كي افوندي لو سانديكا تاع لي كاميونور الفيلم يلعب فيه جاك نيكولسون مع داني دو فيتو يسوار فري روح شوف شنو هو السانديكا كيفاش السانديكا كيفاش ولاو مع لا مافيا ولاو يبلونشيو الدراهم تاع لا مافيا ولاو يدوا الدراهم على لي طرافايور باش يبنيو لهم دي ميزون كدا ويديتورنيوهم يديروا لهم دي زافير ولاو يدخلوا الدراهم تاع المافيا يبلونشيوهم تشوف واحد الخلطه ما بالك انت تفهم حاجه بالسانديكا هذوما كلش كورومبي سانديكا السانديكا انترناسيونال لي كومباني لوني دولار دو لوم لي زو ان جي كاع هذا خبط في خبط فهمت هذا كاع خبط في خبط امنيستي انترناسيونال هيومن رايت واتش كامل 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 خبط في خبط انت ما على بالكش مالوزمون ولا بالك على بالك سونكور بلي كراف مي جو بونس با على بالك باسكو انت راك تشوف روحك في ان بيديستال طلعت السما وديت معاك الناس مساكن عندهم الدراري عندهم كذا وخدتهم اولو دو فان طرافاي تاع الصح كيما يقولوا اولو دو كري ان سانديكا يفالي كيما يقول لك ريفونديكي بار دي لا دي افوكا كيما يقول لك باش ما ديش سانديكا انتردي قالك ما ديش سانديكا انت تجي اون سيكوريتي تو دوا بارسيال قريت القانون كيما يقول لك لو دوكري تاع لي لوا تاعنا ما عندكش دروا دير سانديكا ما عندكش دروا دير كذا باسكو تجي ان اجون سيكوريتي كيما يقولوا دونك هذه وحده وكان حبيت فريمون تحارب نتاع الناس هذوما وتحب تنحي لا كومباني الجزائر ايساي باش تشوف برك ايساي دو زاتاكي دون تريبيونال انترناسيونال بيسكو سي مولتي ناسيونال هي ايساي دو زاتاكي دون ان تريبيونال انترناسيونال كيما ديروا على النزار وعلى الحكومه تاعنا تروح تشوفوا لا سويس لا فرنسا ولا كيما تاع السي اف دي تي علاش ما يعاونوك السي اف دي تي وما يعاونوك السي اس سي لا كونفيرونس سانديكال انترناسيونال علاش ما يعاونوكش باش تعطيهم اون جوستيس تبع في الانجليز و دون ان تريبيونال انترناسيونال نو هذيك امبوسيبل تسمى تلح الجردان تاعهم انت جاي تعيط برك والحكومه هذا ما كان هذا واش لقيت الحكومه تاعنا ما تقدرش تهضر نقول لكم علاش يا خوتي باسكو الشعب بزاف فيه الخبثاء ولا كيما هذايا باغ اكزومبل ولا كيما صحابو اللي ما على بالهمش كيما بن جودي هذا كيما بزاف الخبثاء زيطوط دخلونا بلي زو ان جي دخلونا بلي دروا دو لوم ويحاميهم على البنا اللي يجوا لك هما تي فوا دونك الدوله تاعنا الشعب موش واقف معاها الشعب كسروا بين الدوله والشعب بهاد لا بروباغوند ومنا سكيف الدوله ما عندها والو في يدها ما تقدرش تهضر لو كان تهضر مع لي زاسونس انترناسيونال الشعب تاعها يوض ليها منها باسكو هما راه يعاونوا في الشعب تاعهم باش يقلبوا لهم البلاد تسمى حاكمينهم بالشعب ماشي بالقوه فهمتوا كيفاش العقليه علاش نقول لكم انا ان بي كيما ليران لازم نخدموا معاه علاش نخدموا معاه هذوك الشيعه علاش نخدموا معاه باسكو ليران حنا التكنولوجي لي لوكسيدون امبوسيبل مدهم لك اللي كنت اون طونك بي عرب مسلمان ولا بربر ولا كيما حبيتو كير مونديس جامي يعطيك التكنولوجي يقول لك الانسان ما تعلموش يصيد باسكو لو كان تعلمو يصيد الحوت تسيدو انت ما تقدرش تبيعوا له هذه الدوكترين تاعهم هما تسمى هو جامي يعطيك التكنولوجي تاعو باش تخدم لي زيرانيين لحقوا التكنولوجي تاعهم هما يستكشفوا البترول هما يستكشفوا الغاز هما يبنوا البوابر تاعهم هما يديروا كلش صافي ديروا حنا كنديروا دي رابور مع ليران هذيك التكنولوجي ندوها ونروحوا حنا نخدموا بها بصح لا يقول لكم شيعه ما تخدموش معاهم علاش باش يشتروا ما نلحقوش التكنولوجي هذيك باش ما نديوهاش من عندهم هاو الموفمون وين راه تاعهم اللي يحبوا يكسروا باسكو ليران عندهم تكنولوجي كان بي اكسبورتي فير تو لي بي ميزيلمون اللي ما يحبوهاش لوكسيدون باسكو نولوا اوتونوم عليهم على بيان نقول لكم انا ليران ماشي الشيعه ولا السنه ولا نتوما بقى راكم تفابيليو باسكو ليران عندهم من تكنولوجي كون بو بروند من عندهم كو هما يسون بري يعطوها لك باش تولي انت بواد انت تخدم البترول تاعك انت تصفي وانت كلش انت تخرج كاع يديري فيك كيما راهم يديروا هما دركاتيك ما يسحقوا حتى واحد داروا جاو بارغو هما راهم يخدموا البترول تاعهم هاو اكزومبل صغير برك هكذايا بصح هما لا ما تخدموش معاهم شيعه نو ما يقول لا اله الا الله محمد رسول الله طافاي با فيك هذا واش يحبوا يكسروا بين لي بي ميزيلمون وليران باسكو ليران عمرها ما طرد لاجيري شيعه تمسخروا بيه لاجيري كاع تولي شيعه امبوسيبل ما كاش منها لو بروبليم ني با لا دو تو لو بروبليم اي دون لا تكنولوجي
ما يحبوش باش لي بي عرب ميوزلمون تيال مونديس اون جينيرال يدنا. علاش ما يديروا لهم لي زومبارغو؟ يدير لومبارغو على ليران نيمبورت باش يخدم معاهم يعطيهم العقوبات كيما يقولوا. علاش؟ باش ما يدوش تكنولوجي عليهم. سيتو هذا ما كان ماشي باش يحطموا ليران، باش لي بي تيال مونديس ما يدوش التكنولوجي كيما داروا القدافي قتلوه عطاهم ساتيليت لي افريكان دار لهم الماء صرف لهم دراهم دار لهم من بوك افريكان قتلوه ما تعاونهمش باسكو تعاونوا تنحي لهم ستيكر. هاي العفسه وين راهي ويوتيليزيو كاع لي موان. سي بور سا كو الدوله تاعنا ما تبقاش تهدر. واحد بوزا لي كيسيون قال لي والدوله تاعنا علاش ما تهدرش علاش ما تقولش واش تدخل الدوله تاعنا؟ الدوله تاعنا تدخل يجوا جوج كيما هذا يخرجوا الغاشي بصدقه كل يوم. ومن بعد يقول كامل دروات الله مع التليفون طيح والعسكر وخدم نظام ديال لاسويز ودير كذا 81 62 58 يجبدوا في التاريخ باش يهونوا لنا البلاد. هاي العفسه وين راهي. دونك هذا ياسين ياسين واسمك ياسين اسمك كاع ياسين شي با كوا فهمت. ريبوندي لي يقول لي اسكو على بالك بهاد لا فونداسيون اللي دارت بارمي لي 15 ديفوندر دروا دو لوم اسكو على بالك بهم ولا ما بالكش بهم؟ اسكو على بالك شكون اوبراين ولا ما على بالكش؟ اسكو على بالك بلي كومباس نوني ما قدروش ولا ما على بالكش؟ اسكو على بالك بلي تي بو ديبوزي دون بلان دون تريبيونال انترناسيونال ولا ما على بالكش؟ ولا غير طير برك هكذاك برك. دونك فهمنا برك عطينا نتايا واش تعرف. ديجا هذاك بنتو اللي راه ما ريبونداش سكت على الفيديو هذيك باسكو ما باش يريبوندي. الرشاد قطعوا لي فيديو نشوفوك انت راك تريبوندي. نتوما كاع الناس اللي راكم تخربوا في البلاد هكذايا وتمشوا مع لوكسيدون باش تحطموا لنا البلاد. ها يعطيني نتايا انا بور لي زومبلواي بور لي ترافايور جو سوي بور خويا العزيز جو سوي كونت لي كومباني هادو كاع انايا بصح ماشي تخدم عليهم بلا ما على بالك نتايا. دير ان سانديكا من هنايا وتروح تجيب من عندهم العون وهما كاع ايكيب وحده الانجليز في الانجليز في لوني في كلش. هذه لا فيديو وريبوندي لي عليها. لو كان زعما نقولوا انت تحب دير لي فيديو وتحب الاخر ريبوندي لنا ريبوندي لي انترنوت واش قلت انايا اسكو سي جوست ولا اسكو سي فو ولا اسكو على بالك بهاد الشبلوكات هادو كامل ولا ما على بالكش. خاوتي صحه رمضانكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.